السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ويلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. في هاد la vidéo البنات بغيت نشارك معكم واحد الوصفة من الاسبوع الاول. غادي تلاحظي البشرة ديالك صفات من الحبوب، صفات من التصبغات، صفات من les taches اللي كيخلي لينا الحبوب، خصوصا البنات اللي كيبقاو يقيسوا الحبوب بيديهم تيخلي ليهم بقع صعيب انها تحيد. بهاد الوصفة ان شاء الله غادي يولي لك وجهك بحال المراية، بحال les bébés الصغار. كنحتاجو البنات في هاد الوصفة شيرلي البنات، وكنحتاجو اوكسي، شيرلي او اوكسي. كندمجوهم البنات مع بعضياتهم. باش تعرفوا البنات شيرلي اصلية، فاش كتحليها كتلقاي ريحتها مجهده، غير كتحليها ريحتها كتعطي، كتعرفيها بانها راها اصلية. والحاجة الجوجه البنات كتحيدي لها هنايا واحد البلاستيكه ها هي، وكتلقاي الطبعة من تحت. هاد الطبعة ما كتحيدش، واخا تجريها بضفارك ما كتحيدش، كتعرفيها بانها راها اصلية. والحاجة الثالثة البنات كتخرجيها بحال ما هكا، هانتوما كتخرجيها هكا كاملة وكترديها بصبعك، كترجع عادي، ما كتبجغليكش في صباعك، كتبجغش في صباعك. واخا تخرج شي حاجة في الجنب قليله غير في الجنب هكا، حيت مع هاد الجناب ماضيين، كتعرفي بان شيرلي راها اصلية واستخدميها ما تخافيش، لان شيرلي المزورة راها خايبة على البشرة. هادو هما الحويجات باش تعرفي بان شيرلي راها اصلية. كاين البنات اوكسي، كاين البنات اللي كيعرفوه وكاين البنات اللي غيشوفوه اول مرة. هو داير بحال الاكسجين، بحال الماء والغبره اللي كنخلطوهم ونديروهم للشعر ديالنا، غير هذا على شكل pommade مخرجينو خصيصا البنات الوجه، يعني ما تخافوش منه. كيديروه الناس اللي عندهم الحساسيه، عندهم حساسية في البشرة ديالهم، مخرجينو خصيصا للناس اللي عندهم الحساسيه. انا راه سولت عليهم بزاف عاد جيت باش نشارك معكم الوصفة. دابا غندوزو البنات باش نخلط معكم الوصفة. غادي ننزل البنات الكاميرا. انا البنات غادي نستعملوا ليديا، حيت وليت هاد الايامات كنجلس بزاف في الشمس، مع الجو عندنا ناشف والبرد، عرفتي راه الا ما جلستيش في الشمس عظامك كيجمدوا ليك. كنجلس بزاف في الشمس، يديا ولاو حالتهم حاله. مع كندهن الكريم هكا بالليل قبل ما ننعس، كريم مرطب هكا ديال اليدين كندهنو قبل ما ننعس، ولا هكا فاش كنغسل المواعن تنسالي شغلي تندهنو، وكنطلع عادي هكا نجلس في الشمس. عرفتي يديا ولاو كحل حالتهم حاله. لذلك غادي نستعملوا دابا اليديه، والكميه اللي بقات غادي نستعملها على حسب الوجه. راه كيجيو فيه جوج ديال les pommades، واحد بهذا اللون وال pommade الاخرى باللون الابيض. وشيرلي راني درت النص ديال شيرلي. هاد الكمية راه تقدر دوز لك اسبوع، الا كنتي كديريها غير لوجهك راه دوز لك اسبوع، الا كنتي كديريها لوجهك ويدك راه تقدر دوز لك واحد 3 ايام. البنات اللي ما عندهمش الله يحسن العوان باش يشريو الكريمات الغاليين ولا الثمن ديالهم خيالي، هاد الكريم راه زوين، هو عنده l'effet ديال décapage، غير هذا كتستعمليه للوجه على حساب البشرة الحساسة، هو مخرجينه خصيصا على حساب البشرة الحساسة. بالنسبة للبنات اللي كيخرجوا بزاف في الشمس وكيكحل ليهم وجههم وعندهم la trace في الوجه يستعملوه، وحتى البنات اللي ما عندهمش الكحوليه وما عندهمش la trace بغاو غير يشهبوا الزغب ديال الوجه يستعملوه، راه عنده نتيجة واعرة وزوينه والنتيجة ديالو فورية. غير هو الا بغيتي تشهبي غير الزغب استعملي غير اوكسي بوحدو بلا ما ديري معاه شيرلي. اما الا بغيتي تحيدي les taches والكحوليه كيخصك تستعملي اوكسي مع شيرلي. وكنظن ان الاغلبية ديال البنات ولاو كيعرفوا هاد اوكسي، يعني اي مول المكياج مشيتي عنده كتقولي له يعطيني اوكسي راه كتلقاي عنده الثمن ديالو رخيص وما تخافوش منه بالمرة. البنات بزاف استعملوه وشكروه، حتى البنات اللي ما كيبغيوش يحيدوا الحجبان كديريه للحجبان ديالك، يعني كديري للحجبان غير التشقير ما كتحيديهمش، كطراسي بالقلم البلاصة اللي بغيتي يبان لك فيها، ما بغيتيش يبان لك فيها الزغب، وكتشهبيها بهاد اوكسي راه كيرد الزغب ما كيبقاش يبان. كديريه la peau ديالك بحال اللي شفتوا معايا في la vidéo. غير هو صعيب باش تشربوا la peau، كتبقاي تماصيه لواحد المدة هكا، مثلا واحد 5 دقائق هكا وانت كتماصي، عاد تبدا تشربوا la peau بشوي بشوي، تيبقى يبان لك بحال الجير فوق la peau ديالك. الا مصيتيه غير واحد شوية وخليتيه كيبقى يبان لك بحال الجير، لذلك خصك تماصيه مزيان باش كتشربوا la peau ديالك وما كيبقاش يبان. وهاد الوصفة كيخصك تستعمليها على بشره نقية، كيخص la peau ديالك تكون نقية، وكتستعمليه بالليل قبل ما تنعسي، وفي الصباح فاش كتفيقي كتغسلي وجهك بالصابون المنجل ولا الطاوس اللي متوفر عندك، كتغسليه واحد 2 المرات ولا 3 باش كتحيدي الشك بان الشيرلي ما بقاتش عندك في la peau ديالك. وحتى الا خرجتي هكا تقضي غراضك ولا هكا عندك الخدمة وباغيه تخرجي ضروري تلتمي ولا ديري شي واقي ديال الشمس باش ما كيكونوش شي اضرار على البشرة ديالك. ومن الاحسن انك كاع ديك السيمانة فاش تستعمليه حاولي انك ما تبدايش تخرجي بزاف باش كيعطيك نتيجة اللي هي زوينة، لانك كتستعمليه غير واحد الاسبوع كتبان لك النتيجة وكتحبسيه، عاود سيري حتى كيبانوا لك شي بقع مثلا هكا في وجهك وعاودي استعمليه، لانك ما كتستعمليهش على الدوام، كتستعمليه اسبوع كتبان النتيجة كتحبسيه، عاود حتى تشوفي عاوتاني la peau ديالك عاوتاني ولات تضررات ولا بانوا لك فيها شي حويجات، عاودي استعمليه. والكميه اللي كتبقى لك كتحتفظي بها هكا في شي باطه، راه كدوز لك اسبوع البنات وكتنقي البشرة من اي حاجة عندك في البشرة، راه كتولي لك البشرة بحال ديال les bébés الصغار. وهذا هو la vidéo ديالنا ديال هذا النهار البنات، كنتمنى ان الوصفة تنال الاعجاب ديالكم، كنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفة البنات، راها فعاله والنتيجة ديالها مضمونه وزوينه، راه كيشكروها بزاف ديال البنات، وهاد الوقيته راه كياخذوها البنات بزاف. كنتمنى انكم تجربوها، وكنتمنى ان la vidéo نال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من les لايكات، ديروا اللايكات بزاف البنات باش القناة تكبر، وكتبوا لي ميساجات يكونوا زوينين باش تشجعوني ونستمر. وهذا هو la vidéo ديال هذا النهار، الى فيديو مقبل ان شاء الله. bye bye عليكم، بسلامه عليكم، كنبغيكم بزاف، كنبغيكم كاملين البنات، يلا بسلامه عليكم.